هاي البنية قهرتني، لازم اقول لها من تسوي هيك بيهم، بس اخاف تكشف المهمة الجاي بيها اني من بغداد. احكي حتى لو تأشر لي اشارة خليني افتهم منك. اقول لك شيء. يعني انت تحكي كل شيء تعرف؟ كل شيء اعرف اني بهذا السلف، بس انطيك شغله، لا تخلين احد يعرف اني احكي، لان اني جايب مهمة واعرف من سوى هيك بيكم، ومو غريب عنك تسوى هذا الشيء يا بنت الناس. من هو؟ من هو؟ توعديني وعد ما تكشفين سري للناس. المهرة من تنطى وعد، وعدت مو نسوان، وعد زلم. وعد كلمتك؟ عد كلمتي. الولد اللي خطبك. مهدي؟ بس امنتك الامانة انا.